البنات، سلام وينات، كيف بقيتو؟ بخير الحمد لله. مرحبا بكم شيوات مع نوطيلا. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الصفه بريستيج بالشعريه مدفونه. شعريه مدفونه بريستيج كتجي رائعه، كتجي بنينه البنات. ندوزو ان شاء الله المقادير على بركه الله، ندوزو مرحله بمرحله. نبداو دابا بالدجاج نصبوه، عاد ندوزو للشعريه ان شاء الله باش نوريو الطريقه ان شاء الله على بركه الله. عندي هنا نص كاس ديال الزيت نخلط بزيت المائده وزيت الزيتون. عندي هنا السمن، معلقه صغيره ديال السمن، المعدنوس. ندوزو للعطريه، عندي هنا الملحه، الخرقوم، سكينجبير، البزار، واحد طامتي ديال زعفران شعره، وجوج فصوص ديال الثومه. عندي هنا دجاجه حيدت لها غير نقصت منها غير نص في الصدر ربع فيه نقصته. عندي هنا جوج بصلات مشلضين. على بركه الله غادي ندوزو باش نصبو الدجاج. بسم الله. ناخذ واحد الطنجره نوضع فيها الدجاج. كنتمنى كلشي يكون واضح البنات وتجربوها، كتجي رائعه. طنجره غادي نضيف فيها الدجاج. بسم الله. الدجاج عندي مغسول ومملح من قبل ودرت له الحامض. غادي نصفوه الطريقه ديال المسك ديالو، الطريقه ديال بحال البسطيله، بحال كنصفو الدجاج ديال البسطيله. صافي غادي نضيف العطريه، التوابل، الملحه ما كثرتش فيها، الملحه درت فيه الملحه وغسلته. والبزار ما كثرتوش، درت غير نص معلقه صغيره ديال البزار نص فيها. والعطريه الاخرى الخرقوم وسكينجبير درت معلقه عامره، معلقه صغيره عامره. غادي ندير طامتي ديال زعفران الشعره، نضيف المعدنوس، نضيف السمن باش نردها تقلى. غادي نضيف نص كاس ديال الزيت مخلطه بزيت المائده وزيت الزيتون. نضيف هاد البصيله مشلضات، جوج بصيلات مشلضين. غادي نحك هاد جوج فصوص ديال الثومه كتواتى مع الدجاج يجي بنين. صافي كنرد الطنجره ديالنا تقلى ونتلاقاو ان شاء الله. صافي هاد الدجاج ديالنا كيتقلى واحد الريحه رائعه البنات، الريحه ديال السمن غزاله تبارك الله. غادي نقليوه مزيان نقليوه حتى يتقلى تيتشحر، حتى يشرب داك الشريميله وداك الشيء. شوف تبارك الله البصله كتطلع، ما زدت انا لا من والو. صافي غادي يتقلى دابا مزيان، وغادي نضيف له غير شويه ديال الماء، ماشي بزاف، شويه ديال الماء، ونسد عليه وندوزو ان شاء الله باش نحضروا الشعريه ديالنا. صافي البنات سديت على الطنجره خليت الدجاج ديالنا يطيب. ودابا عندي هنا الشعريه، عندي كيلو هنا ديال الشعريه النوع الممتاز مزيانه، الشعريه مزيانه. غادي نبسها دابا بشويه ديال الزيت. بسم الله. زيت المائده تنبسها غير برؤوس الاصابع باش ما تهرش. غادي نسقيها غير بالماء بارد، ما نديرلهاش كاع الماء سخون، غير بالماء بارد. رديت الطنجره ديال التصفوار رديتها فوق البوطه، درت لها الماء، درت لها فوق الباب مطيشه. داك قسمتها داك المطيشه كتعطي مذاق زوين وما كتكحلناش الطنجره ديالنا. انا كنديرها لا فورت الطعام، الا ما فورتوش على الخضره
الا فورتو غير الماء، السكسو ديالي الا فورتو على الماء كندير نفس الطريقه، كندير لها مطيشه صافي وكنرد السكسو يتحور. الا درتو على الخضره كذلك هذاك الشيء كندير دابا للشعريه. الشعريه ثاني درت لها طنجره درت فيها حبه ديال المطيشه قسمتها صافي خليتها يسخن داك الماء باش نديرها في صافي ندير عليها هاد الشعريه صافي. هي دابا كنبقاو نخلطو هكا غير بالرؤوس الاصابع حتى كنعرفوها دخل فيها داك الزيت. كتجي رائعه البنات، كتجي غزاله هاد المدفونه، كتجي زوينه شكلا ومذاقا، كتجي زوينه الصراحه صافي. دابا غادي نديرها في كسكاس كسكاس نحط فيه الشعريه بسم الله. مدرناش بزاف ديال الزيت، درت واحد 2 معالق كبارين ديال الزيت باش نبقاو نديرو لها الماء، راه غادي يطيح داك الزيت غيطيح ما يبقاش غادي يمشي. دابا غادي نسقي هذا الماء بارد بسم الله. صافي غادي نخليها تشرب شي شويه شي 3 دقائق تشرب صافي. غادي نولي عاوتاني نردها غادي نولي نردها فوق البوطه عاوتاني ونوليو عاوتاني نسقيوها بنفس الطريقه. خليكم معايا صافي. دابا غادي نزيد الماء بارد صافي. كبيت لها هذا الماء كامل اللي كان عندي وغادي نخليها حتى تشرب هذا الماء حتى تشربو مزيان. عاد هي تبارك الله بدات كتحل تشربو مزيان. عاد نديرو في الكسكاس. خليكم معايا باش نديرها في الكسكاس صافي. من بعد ما شربت لنا داك الماء كامل اللي درنا وزدتها انا كاس ديال الماء الصغير ديالها حتى هي كاس د العنبه زدتها كاس. شوف تبارك الله ها نشفات شربات تبارك الله كلها تحلت مفروزه تبارك الله حبه على اختها صافي. دابا غادي نديرها في الكسكاس شي شويه ديال الماء اللي بقى لنا كنعصروها مزيان دابا غادي نردوها. هذه تكون التفويره الثالثه غادي نردوها. التفويره الرابعه ان شاء الله غادي ندير لها الزبده والزبيب على ما يطيب لنا الدجاج ديالنا صافي. دابا غادي نردها في الكسكاس ونتلاقاو ان شاء الله
صافي البنات، دابا طابنا الدجاج ديالنا طاب تبارك الله. دابا غادي نحيدو نديرو في الصفايه باش يتقطر، باش داك المريقه ندغمروها وهو ما يبقاش فيه المرقه. بسم الله. درتلوش الماء بزاف تبارك الله، جا محمر. صافي غادي نحيد الدجاج كامل ونرد هاد المريقه تدغمر، وفاش يبرد غادي نحيد الحيمه من العظيم بحال الطريقه اللي كندير البسطيله. صافي دابا غادي نرد الدغميره تدغمر ونتلاقاو ان شاء الله. صافي البنات، هذه التصويره الاخيره. دابا غادي نديرو لها الزبده الملحه والزبيب سخونه. نضيف الملحه، خليتها هي التاليه، غير شويه ديال الملحه. صافي غادي نضيف الزبيب، ندير الزبده مزيانه، شي هكا 2 معالق كبار مزيانين ديال الزبده امرين مزيان. صافي غادي نحرك، غادي نردها للكسكاس. هذه هي التصويره التاليه باش نحطوها صافي ندريسيوها. دابا صافي غادي نحركها مزيان البنات، يدخل داك المليحه والزبده وهذا، ونردها فوق البوطه تصور التصويره الاخرى. وغادي ندوزو باش نصوبو الدجاج. صافي دابا البنات نفتو الدجاج، نحيدو هاد الدجاج هكا، نحيدو هاد العظم. صافي غادي نستمر نصوب الدجاج، نفتو هكا ونتلاقاو ان شاء الله فاش نكون كندريسي. غادي نخلطو فاش نفتو، غادي نخلطو مع التغميره اللي داخل المراحل. دابا تشوفوا كلشي. صافي البنات، هذا الدجاج اللي فتتنا على هذا الشكل. دابا غادي نزيد هاد التغميره، غادي نخلط هاد الدجاج مع هاد التغميره مزيان. صافي البنات، دابا خلطناها مزيان. دابا غادي ندوزو باش ندريسيو. نخليو هذا على جنب. عندي هاد الطبسيل فاش ندريسي. عندي هنا الزواق، كل واحد على الاستطاعه ديالو. انا عندي هنا الكركاع باش نزين هذا الطبق. عندي هنا اللوز محمر ومهرمش، عندي هنا التمر معمر باللوز والقرفه والسكر كلاصي. صافي عندي هذا المون هذا ديال الكيكه، وانا خديت هذا المون هذا، غادي نحطوه هنا. نتمنى يكون هذا الشيء واضح. صافي بسم الله. دابا غادي ندير الشعريه. بسم الله. سخونه
تبارك الله، كتجي غزاله، كتجي رائعه، معجنه ما والو. دابا غادي نستعمل يديا باش ندير الدجاج. صافي، خليكم معنا تشوفوا المراحل. صافي، دابا فاش درت الدجاج غادي نضيف عليه الشعريه. فالبنات كنديرو هنا القرفه. صافي، هذا هو البنات الشكل النهائي ديال الشعريه ديالنا مدفونه. كتجي رائعه، كتجي غزاله البنات. زوقتها باللوز، كل واحد ليه الاختيار. اللوز درت لها هنا الكركاع، درت الكلاصي راه مع السخونيه داب، كلاصي داب. درت هنا التمر اللي معمر اللوز، وهنايا القرفه. كل واحد كما بغى يصوبها. وإلا عجبكم البنات الفيديو ما تنساوش ديروا لي ابوني ولايك، وشكرا على المشاهده والكومونتيرات الزوينه. شكرا البنات، بالصحه والراحه.